بسم الله الرحمن الرحيم. نرجع bloc 36 couloir، deux logements، هذه F4 وهذه F3. ندخل F3، تدخل تلقى un petit couloir، voilà، un petit couloir. Sur ta droite عندك le séjour، نسميوه le salon. هذا séjour تاع ال F3. راني في bloc 36 بلا ما نسمي رقم الشقة، وكامل كيف كيف، plan واحد. هذا الصالون، نمشي الصالون عنده petit balcon، balcon مجية تاع بالكون، مياه الأمطار. عندك طلة في الوسط، parce que هذه F3 طلة غير لداخل. نخرج من الكوزينة، من الصالون عفوا، نمشي sur ma gauche نلقى la cuisine. هذا راه مدينو باش كيديرو ال test تاع الماء ما يضيعش الماء برك. هذا ما يجيش هنايا. هذا عندها بالكون تاعها كيف كيف تاع الكوزينة. نخرجو من الكوزينة، ها ولا séjour، salon، la gauche cuisine. نمشيو لقدام، نمشيو quelques marches، نلقاو حاشاكم les toilettes. هنا كان فيها réserve، مولا كانت عنده des réserves عاودوها له، مولا كانت عنده des réserves هنا عاودو له. la douche هذه باينة، الناس قالت كل حاجة. nettoyage مازال، nettoyage avant livraison قبل التسليم. ها chambre، هذه première chambre، هذه la deuxième chambre. ال placard هاوليكم باش تلقى هنايا، باه نشوفو شوية الضوء. Voilà، هذه ال F3. ملي خارج من ال F3 خرجت ال couloir، عليكم ال couloir. دوكا هذه F4.